وبارز صلى الله عليه وسلم وادعي يديه على الأرض رافعا رأسه إلى السماء العلية عالية موميا بذلك الرفع إلى سودني وعلاه. اللهم صل عليه ومشيرا إلى رفعة قدري على سائر البرية وأنه الحبيب الذي حسن الطباع وسجايا. اللهم صل عليه. ودعت أمه عبد المطلب وهو يطوف بأهلك البرية فأقبل مسرعا ونظر إليه وبلغ من السور منى. اللهم صل عليه. وأدخله الكعبة الغراء وقام يدعو بخلوص النية ويذكر الله تعالى على ما من به عليه وعقاه. اللهم صل عليه. وولد صلى الله عليه وسلم لطيفا مقدونا مقدوع السنين يهدي القدرة الإلهية طيبا دينا مقبولا بطول العنان ذي عينا. اللهم صل عليه. وقيل حزنه جده بعد سبع ليال سوية وأولم وأطعم وسمه محمدا وأكرم من والاه.